وقاص. لا يفتنون. لا يمتحنون بالشدائد والمشاق حتى يتميز المنافق عن المخلص. يفترون. يختلقونه من الأباطيل والأكاذيب. تخلقون إفكا. تكذبون وتنحتون الكذب. تقطعون السبيل. بمقارفة المعاصي. رجزا. العذاب الشديد. جاثمين. هامدين ميتين لا حراك به. فأنا يصرفون عن التوحيد. يتخطف الناس. يستلبون قتلا وأسرا. أثاروا الأرض. قلبوها للزراعة وحرثوها. طيب. إسماعيل. يفلس المجرمون. تنقطع حجتهم وييأسون. له قانتون. مطيعون منقادون لإرادته تعالى. فقم وجهك. قومه وعدله. فطر الناس عليها. فطر الناس عليها. جبلهم وتبعهم عليها. كانوا شيعا. فرقا مختلفة الأهوال. فلا يربو. ولا يسكو ولا يبارك فيه. يصدعون. يتفرقون إلى الجنة وإلى النار. الودق. المطر. يؤفكون. يصرفون عن الصدق والطاعة. ولا هم يستعتبون. ولا يطلبون منهم إزالة عتبه وغضبه تعالى عليهم بالطاعة والإخلاص. لا يستخفنك. ولا يحملنك عن الخفة والقلق. طيب أحسن. مختار فخور. متكبر متباهر بمناقبه. فصاله. فطامه عن الرضاعة. لا تسعر خدك للناس. لا تمل وجهك إليهم تكبرا وتعاظما. فلا تغرنكم. ولا تخدعنكم. أيضا من فلا تغرنكم بالعروة الوثقى. بالعهد الأوثق الذي لا نقض له. ناكسوا رؤوسهم. ناكسوا رؤوسهم. ناكسوا رؤوسهم. أولم يهد لهم. فغفلوا ولم يبين لهم. الأرض الجرز. الأرض الجرداء التي لا نبات فيها. هذا الفتح. هذا النصر علينا. طيب حسبك. معاذ. إن بيوتنا عورة. قصيد شاعر أزواج